السلام عليكم. أنا سميتي حموتي محمد بلال. عندي 12 سنة وكنقرا المستوى الأولى إعدادي من مدينة وجدة من المغرب. وكيعجبني بزاف هادشي ديال الروبوتيك، وكنت بديت كنتعلم في هذا المجال قبل الحجر الصحي بشي سيمانة. كنت كنتعلم بوحدي في الدار، كنبحث في اليوتيوب على يعني حوايج اللي بغيت نطبقهم، وما كنيأسش. يعني لما لقيتش الحاجه ماشي نيأس ونقول صافي، يعني بقيت كنزيد نبحث حتى نلقى ديك الحاجه اللي بغيت نديرها. والحمد لله بقيت هكا شويه بشويه توصلت لهاد المرحله انني ندير اختراعات يعني ما موجودين شي حوايج، وقدرت انني نخرج افكار اللي كانوا في عقلي ونطبقهم على ارض الواقع. والحمد لله كنت درت واحد الكمامه. هاد الكمامه يعني مبرمجة ضد السعال والعطس، وشاركت بها في واحد المسابقة، مسابقة الروبوتات العالمية. والحمد لله أني كنت يعني المغربي الوحيد اللي فاز. وكانوا لجنة التحكيم كانوا يعني شجعوني ويعني فرحوا بيا هكا. وكانت في هذه المسابقة كانت 21 دولة و 955 مشارك اللي كانوا يعني شاركوا في هذه المسابقة. ويعني الحمد لله جيت مع الأوائل، كنت من المنافسين الأربعة الأوائل، ولكن الحمد لله يعني لي شرف كبير أنني جيت مع المهندسين المستقبل. وكانت لي واحد يعني واحد الجائزة باش نتأهل واحد المخيم في اسطنبول ديال هادشي ديال الروبوتات باش نشارك فيه. ولكن هما قالوا لنا احنا نتكلفوا لكم بالاكل يعني باش نعسوا هذا، ولكن باش الفيزا باش نفوتوا والبطاقه يعني كان خصنا حنا. ولهذا كنت من المسؤولين انهم يساعدوني، وكنقدم لهم الدعوه باش يجيو للمنزل ديالنا ويعني ويشوفوا الاختراعات ديالي ويشوفوني ويعرفوا بلي نقدر ان شاء الله نمثل المغرب احسن تمثيل. ولهذا كنت من المسؤولين انهم يساعدوني، وكنقدم لهم الدعوه باش يجيو يزورونا في المنزل ديالنا ويشوفوا الاختراعات ويشوفوني بعينيهم باللي نقدر ان شاء الله نمثل المغرب احسن تمثيل. وشكرا. السلام عليكم. انا حموتي عمر، الاب ديال حموتي محمد بلال، المخترع الصغير اللي اخترع بزاف ديال الاشياء في فتره الحجر الصحي وفي هذه الفتره هذه. وكان شارك في واحد المسابقه ديال الروبوتات العالميه بواحد الكمامه اللي سماها كمامه المستقبل، وهذه الكمامه ضد السعال والعطس. والحمد لله كان شرف المغرب لانه كان يتنافس مع الاوائل، وكان وفاز بواحد المشاركه المخيم اسطنبول للروبوتات. والحمد لله لجنه التحكيم افتخرت به بزاف وفرحوا به بزاف، وكان من المنافسين الاقوياء في المراتب الاولى. ولكن للاسف في اخر لحظه يعني فاز ما فاز مع المراتب الاولى، ولكن فاز مع مهندس المستقبل. الحمد لله انه فاز مع مهندس المستقبل. والحمد لله انا كنشجع الابن ديالي بزاف، وكنقدم له يد المساعده ماديا على حسب المستطاع. يكون خاصو شي بياسه ولا كنحاول نوفرها له. كنشجعو من كيكون يخدم بزاف ديال المرات كنكون نقعد قدامه يعني ربما ساعات طويله، كنبقى نراقب له العمل ديالو وكنشجعو فيه، ما كنخليهش بوحدو. يعني كنعطيه اقصى ما يمكن من التشجيع، لان التشجيع هو اهم شيء بالنسبه للاطفال. انا الحمد لله كنحاول نقدم التشجيع للابن ديالي، ومن كيجيب لي شي حاجه يصاوبها ولا اني نفتخر بها وكنعطيها قيمه كبيره. والحمد لله يعني الحمد لله بلال يعني
راه كيحاول ينمي القدرات ديالو، وان شاء الله بالمساعده ديال المسؤولين غادي ان شاء الله غادي تكون القدرات ديالو ان شاء الله اكثر واكبر، وغادي يمثل المغرب احسن تمثيل. وكنتمنى من المسؤولين ربما، لان كاين بعض المسؤولين ما راهمش تايقين باللي ان بلال عنده واحد القدرات انه يقدر يمثل المغرب. نتمنى انهم يزورونا في المنزل ديالنا ويشوفوا بعينيهم، وإلا ما راهمش كاع تايقين اكثر يجيبوا بغاو يجيبوا مهندسين، يجيبوا اللي بغاو ويديروا تيست لبلال، وهكا كيتاكدوا باللي انه بلال ان شاء الله العظيم عنده القدره انه غادي يمثل المغرب احسن تمثيل في المراحل القادمه. ومره اخرى كنعاود نوجه النداء للمسؤولين انهم يزورونا في المنزل ديالنا، وإلا ما راهمش مصدقين يجيبوا معاهم مهندسين واختصاصيين ويتستيو بلال، وهكا باش ما نبقاوش في هذيك النداءات المتكرره للمسؤولين. ويعني ربما هما راهم يقولوا هاد الطفل غير راه يعني كيكذب علينا ولا هو الاب ديالو ولا. انا كنوجه لهم الدعوه انهم يجيو لعندنا بلا يعني في اي وقت بغاو يجيو ويتاكدوا. هذه احسن طريقه باش ما نبقاوش في ديك النداءات الدائمه الغير المجديه. كنشكر نشكر جميع اللي شجعوا بلال واللي دعموه، وبخصوصا الشباب ديال التواصل الاجتماعي اللي هما اكبر مشجعين ديالو، وهما بسببهم بلال انه استطاع انه تكون عنده واحد الرغبه وواحد تكون عنده واحد الرغبه باش انه يزيد يواصل بسبب هذا الشباب ديال التواصل الاجتماعي. جزاهم الله خيرا، راهم هما اكبر المساندين ديالو، جميع الشباب كيساندوه. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد.